اهلا وسهلا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ اختكم يا عروس ها هي، غنوريكم جاية نصور لكم عروسات خارجه حدا الدار، نصور لكم عروسات بلا ما نعيق، صبر. عرفتو كاينه شحال من وحده، شحال من عروسه. كنتمنى يكونوا بانوا لكم العروسات، رانا دايزه زعما راه كنتمشى، كتكون ضاربه ال classe زعما. دابا نوريكم، كنتمشى وشادها في يدي مع صغيرة ما كتبانش العفريته. وكنصور هاد البلاصة انا فين ساكنة دابا هنايا، سميتها الامباير، وكيجيو ليها العروسات نهار الجمعة حيت منطقة زوينة والعمارات وداكشي زوين ال classe. كيجيو ها فين ساكنة انا، فين هاد العمارة، كيجيو يتصوروا هنايا نهار الجمعة. شوفوا شحال من عروسه تبارك الله، اللي لابسه اللبس الكردي ديالهم، اللي لابسه الكسوة البيضاء، كل وحده وشنو. صورت العروسات كيف ما قلت لكم، وتمشيت شوية في هذه المنطقة كيف ما قلت لكم. اليوم الخميس والجمعة عندهم ال week-end، اليوم الجمعة عندهم ال week-end هنايا، كتكون الدنيا عامرة، الدنيا زاهيه. خصكم مازال كتصيد في العروسات بلا ما تعيقوا. كيما بانوا لي عروسات كنمشي حداهم نتمشى، المنطقة كلها درتها مينتي مينتي. طلعت لل rond-point باش نصور لكم كلشي. العراسات كاين لهيه، كاين هاد الجهة هادي، منطقة غزاله غزاله غزاله. عرفتوا النقا اللي عندهم، النظافة اللي عندهم ما شاء الله، ما تلقايش الزبله في الارض، نقيين تبارك الله، حافظين على بلادهم. جيت دابا لواحد ال parc بلاتي كيقولوا ليه شانادار Park، فيه تيليفريك. شوف فيه تيليفريك، انا كنشوف كنقلب على البلاصة ديال التليفريك ملي كيركبوا، بانت لي بعيدة من منطقة لمنطقه كيديك تليفريك. هذا التليفريك هذا كيمشي ما بين parc شانادار و parc المنارة اللي كنت مشيت ليه في الليل. لا عقلتو مشيت ليه في الليل ولا بالنهار، والله ما عقلت. كيمشي ما بين جوج ديال les parcs وسط المدينه. كنت مشيت بالنهار. زوين، الدنيا عامره، العوائل. شنو هذه؟ هذه بحال الخشبه دايرين فيه هنايا الماء، شلال، نافوره شلال. سمع صوت الأذان ما شاء الله. هذيك أطول بناية في أربيل، أربيل وان. هانتوما كيوقفوكم هنايا كل واحد والرقم ديالو، كتوقفوا وكيجي قدامكم كيدور هكا وكيجي قدامكم، خصكم تطلعوا دغيا. يلا اعتق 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 اخويا. شوفوا لي على منظر. شوفوا لي على منظر. جيت مع الغروب ديال الشمس بشويه، فلتو بشويه. لا ما انتش هادشي اش كيتزعزع. يا اختي يا سلام. هذا منظر. غنمشيو وحده المناره المائله اللي صورت لكم، ها هي، عقلتوا عليها؟ هنا ها هي كتبان. طلعت معايا واحد بنيته باقا jeune، هي اللي لصقت فيها الكاميرا مسكينه، قلت لها صورين العلم ديالهم. صافي نزلت من التلفريك، رائع، واعر واعر واعر. كتبان لكم اربيل كلها من الفوق. هذا مسرح. نزلت في واحد ال parc اخر، من ال parc لل parc كيدوزك من وسط المدينه. هذا واحد المسرح، بحال المسرح، بحال المهم ملي كيديروا هنايا شي حاجه والناس كيتفرجوا. ها هي المناره، انا غنمشي لها دابا. انا اختكم تابعه الضوء. هاد البلاصه خاويه. جيت واحد المول سميتو طابلو مول. بغيت ناكل شي حاجه، جاني الجوع. مازال ما مشيتش ناكل شي حاجة les cours ديال الفيديو الجاي ان شاء الله. غنمشي غدا، يعني غدا لواحد البلاصة خارجه على اربيل شوية واعره، غنمشي ليها والماكله الكردية التقليدية غنوريها لك. دابا اختي خديت غير همبرجر، خديت همبرجر ديال طاتهم زوينة. خديت همبرجر ديال قولوا نتوما الشامبينيون، عطيتها لسات سنتي هادي غنكيس عليها باش ما تطيحش. كليت دابا وساليت وجالسه كنتسارى، صاحبت مع واحد البنيات ثلاثة شافوني وجاو عندي وداو عليا كيهضروا ب l'anglais معايا زعما welcome وانتي زوينة قد بنتي. ايوا فيما مشيت نتصاحب. المول هذا صغيور، محلات اغلب المحلات اللي فيه باقيين سادين، باقيين ما حلوش، ما فيهم والو زعما. المحل ديال الشيلان هذا كوريك من 163. المجوهرات. عرفتوا قلت لكم البارح، اويلي على البارح، غدا غنمشي نصور لكم واحد الفيديو واعر في خارج اربيل ان شاء الله، يبقوا في تتبع. وهادشي اللي كاين، هذا هو الفيديو ديال اليوم.